ام صهيب. الله يرحمك. الله يرحمها. الله يرحمك يا ام صهيب. الله يرحمك يا ام صهيب. رايح على اجلك. رايح على اجلك يا حبيبتي. رايح على اجلك. رايح على اجلك يا حبيبتي. الله يرحمك يا ام صهيب. ما اقول لك بكره تقولي لا تروح. رايحه الجنه. الله يرحمها. الجنه رايحه يا ام صهيب. الله يرحمها. الجنه رايحه ام صهيب. الجنه سبقتني والله اكيد سبقتني. اكيد اكيد والله سبقتني. والله سبقتني. اكيد يا اخوي. والله سبقتيني يا ام صهيب. والله سبقتيني. الله يرحمها يا رب. الله يسهل عليكي. الله يرحمها. الله يسهل عليك يا رب. الله يسهل عليك يا ام صهيب. الله يرحمها يا رب. انا لله وانا اليه راجعون. الله يرحمها. الله يرحمها. الله يرحمها يا رب. الله يرحمها. الله يرحمها. عند ربنا. عند ربنا. يا عبد الرحمن باقي البلد. ان شاء الله. باقي عندنا البلد. بنلاقيه يا شباب بنلاقيه. هذا يوسف. حسبي هذا الله. يوسف. هذا بلال ويامن. بلال ويامن. باقي اسامه. باقي عمر. شوف مين من ولادنا ماتوا من عايش. باقي اسامه. شوف ولادنا. تعالوا تعالوا شباب. ايه في واحد طفل هديه طيب. عمر حبيبي. صغير. عمر. تعال شوفوا.